Chers amis youtubeurs, bonjour, salam alaikum, Azul. J'espère que vous allez bien. J'ai dit comme un vidéo FIFA concernant les derniers événements des Salaf Zaire, principalement le quatrième mandat à Bouteflika. On شوف الحالة أنا في اليوتيوب راهي غير تغلي. Bon, في اليوتيوب وفي الفيسبوك الحالة راهي غير تغلي. بوتفليقة ما بوتفليقة quatrième mandat بلا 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 الحالة تغلي منا لي مانيفيستاسيون. Enfin, ماشي مانيفيستاسيون عباد هكا يحبوا يخلطوها. C'était la meilleure chose à faire. En tant qu'Algérien, c'était la meilleure chose à faire. Et je dirais même plus que, de toute façon, on a voté de Fihiyatin, mais je pense que je vais aller voter. Je pense que je vais aller prendre un bulletin de vote, on voter. Pas parce que non, c'est une question de les généraux. Donc, ça fait depuis 2011, on a dit comme les vidéos, il y a un danger. Il y a un danger, donc, en tant qu'Algérien, je préfère que l'armée t'hakam Zaïre. C'était la meilleure solution à faire. Et la meilleure solution à faire, parce que on a chef de l'opposition qui est Zaïre. Donc, منهم كاين les islamistes, منهم كاين اللي كانوا يخدموا في l'étranger, كانوا en tant qu'agent. Donc ما نبداش نبدل الاسماوات. تقدروا تروحوا لالجيري باتريوتيك تلقاو كاع الاسماء تاعهم. كان يخدموا في واحد فيهم يخدم في لا بنك كان اونسيان كادر في لا بنك مونديال دونك سيونيست عنده لي ريلاسيون مع لي زالتير موندياليست عنده لي ريلاسيون مع سكو جابيل لوليغارشي سكو جابيل لوليغارشي سي لا هذوك يضلوا يسموا روحهم كوميونيتي انترناسيونال دونك لوبوزيسيون سي زيرو ما كاش اوبوزيسيون دونك l'armée je pense que c'était la meilleure chose à faire l'armée prend le pouvoir انا نشوف انايا واحد السيد هنايا كيف اسمه غانوساز ولا ما على باليش انايا وقت غانوساز دار واحد الفيديو هنايا كتب ني دي ار اس ني افلان اوتو ديتيرميناسيون واش بيك سي محمد راك مليح في راسك راك مليح تي بيان راك مليح في راسك راك تهضر على الدي ار اس والكاس تيكوني جو دي ار اس نتايا واش تعرف على الدي ار اس الدي ار اس سي لو سيرفيس سيكري تاع البلاد c'est la sécurité intérieure, direction des renseignements et de la sécurité. DRS ou DRS ou DRS, وش بيك سي محمد وش بيك t'es malade راك مليح في راسك vive DRS longue vie au DRS خو تحية مخلصة للDRS خو كما شي هما راهم كلاونا ديجا كما شي هما راهم كلاوك لي زاميريكان راك اسكلاف بون نتايا ماكش عايش في الجزائر سي نورمال هضر على الشعب تاع الجزائر راهم كلاونا راهم داو لنا البترول وكلاو داو البترول يدوا البترول يتقبوا لك البلاد وتقعد اسكلاف كاع حياتك لو كان ماشي الدي ار اس فيف الدي ار اس خو هذا على الدي ار اس نتايا اخي تجايح يا اخي محسوب لو دي ار اس دونك شاك بلاد نابورت كال بي او موند هادي ماشي غير ليك كاع هاد الناس هما اللي راهم يكريتيكيو في الدي ار اس يكريتيكيو في لارمي وفي لاين بي tous les pays du monde كاع عندهم les services secrets تاعهم et de loin le DRS تاع الجزائر c'est le moins pire روح شوفوا لا سي واش دارت que font les CIA مع les assassinats الماساكر القتيله البوازون روح شوفوا لا سي واش دارت في فيتنام نهار كانوا يرموا عليهم البوازون لاجون اورانج تهضر نتايا على الدي ار اس نتايا تهضر على السيرفيس سكريت تاع الجزائر تحيه مخلصه وتصحى يقول لك يا صاحب دير ما شوف هاد الفيديو هادي يا خويا هو حقكم كملوا هكذاك رانا معاكم فوالا فاصون الكليكه هادي معروفه حشيشه ديزات قناويه وهاد لاميرد هادي حاشاكم واش ياخذ لكم هادوما كاع يمشوا كاع مع هادوك رشاد والجماعه هادي الحشيشه حشيشه ندير لكم ديجا فيديو عليه هذا كيروح المروك يخلصوه باش يروح المروك يروح عند صحابو تاع رشاد في المروك يخلصوه راهو يدير لي فيديو ولا بوزي ولا كيسيون سيد ما يخدم ما يردم ناك من هو يدير لي فيديو في اليوتيوب من جاوه الدراهم هذا كومون يفي بور بايي سون لويي سي كيل il est payé pour faire ça faut être un petit peu intelligent دونك كيما قلت لكم هاي طاحت انفورماسيون جديده هنايا قال لك لارمي رويال تاع المروك ils ont déployé l'armée تاعهم في لي فرونتيير تاعنا يا اخي تمسخر يا اخي enfin j'ai envie de faire passer le Marrakech j'ai envie de vous faire passer un petit message faites très attention au chaque côté faites très attention donc là vous êtes en train de profiter de la confusion
وشاو صاري في الجزائر حبيتو زعما شغل ديروا لنا كيما الضربه تاع تندوف بالكم بك تاكلكم يدكم. الجزائر ما راهي لا سوريا لا ليبيا، اوني ني لا سيري ني لا ليبي. تغلط تفلق et ça sera bien fait pour vos gueules parce que نتوما الشياطين تاع زوكسيدونتو. قلتلها دابور بلي بروبليم اللي عندكم في بلادكم، نحو هذيك الصبره وشاتيله هذيك سي ريكيبيريو الصبره وشاتيله اوليو تجي تشطاروا لينا حنايا باسكو حنا ما درنا لكم والو. واللي يحب يسيك كش ما يصرالو كش ما تاكلوا يدو ولا يا خويا سي سخا فو ريسكي بيريت ما تجيبوها على راسكم. نمحو قسم هذيك القازه هذيك نمحو قسمها اون فا غي كازا هذيك اون فا لا غي من لا كارت هكذايا. انا وقت نهبطها انا جي في مون سيرفيس ميليتير لا كلاشينكوف نجونغلي بها لا كلاش هذيك لا كلاشينكوف جو جونغل افيك هكذايا. دونك انا ماذا بيا الشعب تاع المروك يفيق شويه هكذايا. و essayez d'avoir un petit peu d'intelligence وشوفوا وين راه الانتيري تاعكم. سي كوا فوتر انتيري؟ اسكو الانتيري تاعكم تنحوا هذاك لو روا هذاك وديروا اون ريبوبليك دين دو سنون لا ريبوبليك دو ماروك، ولا الانتيري تاعكم تجي دناو لينا حنايا هكذايا. دونك هكذايا شي ناس ممكن نهضر مع الشباب تاع الجزائر لي جون كيما انايا بالاكو يحشوها لكم، بالاكو يحشوها لكم. انا درت لكم فيديو على داك شوشان وهارون رامي يدعى وقال لك الوجه المسلح. فات تري اتونسيون ردوا بالكم يا لي جون هكذايا. يديها بوتفليقه ولا يديها نابورت كي سي لا ميم شوز. سكي لو بلوز امبورطون سي لا ستابيليتي تاع البلاد. il faut que le pays soit stable هكذايا. انا جو ميم ولا تتخلط عندكم طيح في لي جينيرو واش راح يدير جينيرال؟ هاد تخلط ولا في الطياره تاعو ويروح فيما تفر في الشعب كوم دابيتود. سي سا روتور ان اريير، سي ليستوار كي سو ريبيت. فيما تخلط عندكم واش يصرا؟ تتخلطي يديروا لي مانيفيستاسيون برا تتخلط واش يصرا؟ يبعث لكم 2 ولا 3 سنايبر خباثه. هذوك لي سنايبر يتيريو على الغاشي ولا يتيريو على لابوليس واش دير؟ تيلي بوستي راحت البلاد. هم داروها في اليوكران. شفتوا اليوكران واش صرا؟ داروا هذوك لي ريفوليسيون اورانج هذوك جابوا 2 3 سنايبر من اسرائيل اون بليس. سيتي دي اجون اسرائيليان تيراو على لابوليس تاع اليوكران. لابوليس تاع اليوكران دير لي بوستات تخلطت. هذاك البريزيدون تاع اليوكران واش دار؟ حرب. دونك اليوكران راهي مقسومه على زوج. سي لو ميم سيناريو اللي حبوا يديروه للجزائر. سي لو ميم سيناريو حبوا يقسموا الجزائر، حبوا يقسموا بين النور تاع الجزائر والسود تاع الجزائر. سي لو ميم سيناريو، سي لا ميم شوز. دعاو هادو لي زو ان جي هادوما واوتبور وكاين بزاف على كل حال. هادوما كاع يسون مانيبيلي مع ليترونجي كاع على بالنا بها. ودرت لكم لي فيديو صافي ديبي 2011 وانا نهضر لكم وقلت لكم il y a un grand danger. Donc la meilleure solution à faire c'était Bouteflika يديها يتحكمها الارمي يحكمها الدي ار اس. ils savent ce qu'ils font، عندهم ليكسبيريونس. on a des têtes pensantes في الارمي تاع الجزائر. كاين المخاخ في الارمي تاع الجزائر ماشي كاع حمير، كاين المخاخ. et de loin le DRS c'est le cerveau. il faut faire confiance à l'ANP algérienne. مهما كنتوا كتهضروا المشاكل والشوماج وما على باليش انا، المشاكل راهم بارتو. انا راني هنايا عايش في فرنسا، سي اون كاتاستروف. راكم تشوفوا هنايا يمكن تروحوا تشوفوا هنا في فرنسا اللي راهم عايشين هنا معايا. لي ليسونسيمون راهم اش 24 1000 منا حاوزوا 200 منا حاوزوا 1000 منا. راهم الشعب هنا تاع فرنسا راهو ميت بالشر، راهم كاع يروحوا للغاستو دو كور. لا ميزير راهي بارتو، لا ميزير راهي بارتو، الشوماج راهو بارتو، لا كريز راهي بارتو. ما راكمش وحدكم، كاع الغاشي كاع راهم يسوفريو، انا راني نسوفريو، اون سوفر توس. مي سي با اون ريزون باش تقلب البلاد، سي با اون ريزون سي با اون ريزون باش تبزق على لي سيرفيس سيكريتي تاع بلادك. واش بيك؟ انا غانو هذا واش بيك سي محمد؟ واش بيك؟ باش انت راك عايش، انت راك عايش فيش من سي با وين راك عايش، راك تهضر هكذايا تسب في اسمو، تسب في لي سيرفيس سيكريتي تاع الجزائر. واش بيك؟ انت مالاد ولا؟ تحيه مخلصه دير تاع الجزائر، وانا ماشي شياطه، راهي لا شيات لا خبزيست، باسكو انا شوي كونسيون على بالي شنو هو الدونجي. انا صافي بريسك 10 سنين وانا راني هنا في فرنسا، جو سي كومون سا سباس، على بالي سكي سباس. راهم في لا ميرد هكذا، وول ستريت هذوك راهم في لا ميرد، لي زيتازوني تاع الامريكان راهم في لا ميرد، فرنسا راهي في لا ميرد. كيس كي فون؟ ils cherchent de nouveaux territoires de prédation. راهم يحوسوا يدوا البترول، ils veulent le pétrole، حبوا البترول تاع الجزائر. ils veulent sécuriser le ravitaillement تاع البترول تاعهم باش من بعد كي يطاكيو ايران يقدروا يدوا البترول. راهي صرات في ليبيا، حبوا يدناو للجزائر ثاني. سي صا هذه دوك. الا ما فهمتش ولا راك ترد روحك زعما حمار
ولا ترد روحك زعما شغل انوسون ولا ترد روحك tu sais ce que tu fais c'est que انت خبيث هكذايا. وهاد الناس ماشي غير دي زيد قناويه اسلام ازير الحمار هذاك دي زيد قناويه هذيك تهضر من كندا هذا لافوا شغل تاع الجوزه هذيك تحب زعما شغل تمندلي شغل تزال قديم باش ندير ولا نطيح تخري على راك راه يولي الكوزينه ولا فان كويزين كيما يقول روتورن اون كويزين هكذايا. لي جون بوتفليقه ما بوتفليقه تي طون فو كل واحد يتلها بالاخر ديالو هكذا. لي صاب فيزا يروح ولا مي ما تدخلش البلاد سا سير ريان تخرج ولا تعيط ولا تكسر ولا سا سير ريان. بالكم ردوا بالكم نقولها لكم ونعاودها لكم فيت تري اتونسيون لهاد البروبليم هذا. بوتفليقه داها ولا ما داهاش اون سون فو خلاه يديها اون سون فو. ليسونسيال سي كو البلاد تقعد ستابل يدوها لارمي انا شوي بور خلي لارمي تديها. ليسونسيال سي كو لو بيي il n'y aura pas d'effusion de sang. كما قلت لكم نعاود لكم مانيش حاب نشوف قسامكم مرميين في الكواطين ما تلعبوش بروحكم. l'Algérie est beaucoup كما نقولوا elle est assez importante باش ندوها لعباد كيما هذوك. تحوس الجزائر مدها لواحد يخدم مع لي فخا ميزولمون فرونماسون راكم ملاح في بالكم. مدها لبن بيطور ولا مدها مي فوزات مالاد ولا راكم ملاح في راسكم. بلاد كيما الجزائر مدها لعباد كيما هذوك حمير كيما هذوك فوزات مالاد ولا ما كاش اوبوزيسيون. يا با دوبوزيسيون يا غيان يا نيفو زيرو. يا با نيفو يا با دو بروغرام بوليتيك. ils n'ont aucune solution. غير لارمي طيح لارمي طيح دي ار اس لا وراه انا شفت شو allé voir البروغرام تاعهم هذاك في الانترنت. ils n'ont aucun programme ما عندهم والو. يا aucune solution. وراه لا solution. يا با de solution يا rien. Il n'y a pas de solution. خليها كيما راهي. Mais c'était prévisible, c'était la meilleure solution à faire. Et d'ailleurs, j'appelle tous les jeunes تاع الجزائر, les jeunes, les moins jeunes, les vieux, كاع روحوا تفوتيو. Allez tous voter. Il faut aller voter. أنا ما راني ني مع الدي ار اس ني مع بوتفليقه ني مع لي جينيور جو مون فو كاع. أنا اللي يهمني سي لا سيكوريتي تاع الشعب تاع الجزائر. سي الشعب. سي لو بيي. وزيد تتخلط انا نقولها لكم ونعاودها لكم تتخلط البلاد. الجي هذيك ما يبقى فيها والو. يبعثوا لكم عباد يبعثوا دي زيليمون ديالهم يخلطوها لكم. لارمي n'aura pas d'autre choix que de défendre l'état. يا كيزيو لارمي تاع الجزائر يقولوا بلي فوالا لارمي تاع الجزائر راهي دير سكو جابيل دي كريم كونتر لومانيتي. يبلوكيو لي زافوار تاع الجزائر يبلوكيو لنا دراهمنا هكذايا. ils vont bloquer les avoirs تاع الجزائر يقولوا بلي نتايا tu fais des crimes contre l'humanité. يدمروا لك كاع البلاد يرجعوا 400 ans en arrière. ترميني البلاد راحت في كيل الزيت. هكذا اللي حبيتو هكذا اللي حبيت يا سي غانوساز حبيت هكذا. المهم بس نقول لك ربي باك يجعلها خير. ayez confiance. faites confiance à l'armée algérienne. faites confiance au DRS algérien. لا ماشي كاع خباثه. كان très très bons éléments في les services de sécurité voilà. Ils ont déjoué pas mal de complots. هكذايا ça fait longtemps الجزائر راهي فيزيا ماشي من اليوم. ça fait depuis des années ça fait des années 70 شوف نهار استقلت الجزائر وحنايا راني فيزي. 90 كان بزاف يقول لك 90 سي جينير ولا يشوف هذيك فرونس 2 تي اف داروا شغل دوكيمون تاع كونكوا لي جينيرو كانوا يقتلوا زيتوني وجونسي. هذيك كاع سي دو لا مانيبيولاسيون كلش خرطي كلش خرطي كلش فو كلش فو. سي دو لا مانيبيولاسيون بور اي دور كلش خرطي كلش فو. il faut mettre ça bien. mettez-vous ça bien dans la tête. واحد ما يحبك الخير في الدنيا هذه راكم تدعاو يضلوا تمسخروا بكم. لي دروا د لوم واش لي دروا د لوم ما كان لا دروا د لوم لا والو. يا غيان كلش خرطي كلش كذب. سا نيكزيست با لي دروا د لوم. روحوا شوفوا واش داروا في العراق 1 مليون دو مور. مادام اولبرايت واش دارت لهم. الا في ان امبارغو على العراق ماتوا 500,000 enfants irakiens ماتوا. كي بوزوا لها لا كيسيون قالوا لها اسكو c'était est-ce que ça en valait le coup. قالت لهم وي ça en valait le coup. معناتها 500,000 enfants irakiens ماتوا pour elle ça vaut la peine يعني. تهضروا انتم لي دروا د لوم وتمسخر الديمقراطيه ما كاش منها. ça n'existe pas la démocratie. la laïcité ça n'existe pas. la laïcité c'est de la franc-maçonnerie c'est du satanisme. يا دوك الناس اللي مازال ما فهموش
انا راني في ليترونجي هنايا على بالي واش راني نهضر. فيت تري اتونسيون. الوقت اللي رانا فيه وقت ماشي مليح. il vaut mieux que l'armée prenne les rênes. il faut que l'armée تحكم البلاد. il y a pas d'opposition. ما كاش il y a pas de leader. ما كان والو. زيرو نيفو زيرو. حمير كاع حمير. frères musulmans خلاص c'est de la merde. c'est de la merde les frères musulmans. يخدموا كاع مع لي زونغلي. يخدموا كاع مع الامريكان. et c'est une création تاع لي francs-maçons les frères musulmans. c'est une création anglaise. البيرو تاعهم وين راهو في الانجليز. البيرو تاع لي frères musulmans. الناس اللي ما على بالهاش. هذاك واسمو هذاك جو سي با شكون هذا اللي حاب يبريزونتي روحو في الجزائر يخدم مع لي فرا ميزيلمون بعد الجايه واحد البوجادي هذاك. هكذايا تحيه مخلصه. فيف لالجيري فيف دي ار اس تاع الجزائر فيف لا ان بي فيف الجنود والمراركه. فيت اتونسيون واش راكم ديروا. فيت تري اتونسيون ا سكو فو فيت. هكذايا فيت تري باسكو حنا ما درنا لكم والو ولا دنيتو لينا. كنت عارفوا قدامنا ولا. السلام عليكم. تري بيانتو بور دوت فيديو.